أبو مبارك، نبي قصة الخنساء مع الفاروق. إيه، قصة الخنساء مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه وارضاه. نذرت الخنساء بعد موت أخيها صخر بأنها تحلق رأسها وأنها تلبس أجلكم الله نعال صخر على رقبتها، تتدلع على رقبتها في خيط. فكانت في يوم من الأيام تطوف بالكعبة، فضجر الناس وملوا من هذا السلوك فاشتكوا إلى الفاروق، فأتاها الفاروق وكلمها يعني بترقق وكلمها بلطف: يا خناس، ما الذي أبكى مآقي مقلتيك؟ فقالت: أبكي سادات مضر. فقالها يعني أولئك قوم قضوا في الجاهلية، هذول ناس ماتوا في الجاهلية، يعني ايش تبي منهم؟ فتقول له: كنت أبكيهم للثار واليوم أبكيهم للنار. فقالها: أسمعيني من قصائدك في أخيك صخر. قالت: من جديده أم من قديمه يا خليفة رسول الله؟ فقالها: أو جديد أيضا؟ قالت: نعم، لقد أبكى مآقي حبي لأخي صخر. قال: فأنشديني، أسمعيني. فأنشدته، فتذكر أخوه زيد بن الخطاب الذي قضي في يوم اليمامة، فحزن وبكى، فالتفت إلى الناس وقال لهم: دعوها واتركوها، إنها لا تزال حزينة.